سلام بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وباحسن الاحوال. البنات اليوم جا نتقاسم معكم واحد الوصفه خطيره اللي تقضي على ضيق التنفس. بالنسبه للانسان اللي عنده حساسيه الصدر، كيعاني من الربو، هذه غتهنيك من الربو وتهنيك من ضيق التنفس. و حتى تستغنوا على اش كيعيطوا على الربو، على فونتولين البنات. المهم البنات غتهنيكم منه عن تجربه. والبنات كنتمنى شفاء لكل واحد، واللي مريض الله يشافيه. وهذا الفيديو بارطاجيوه البنات باش يعم الفائده هذه عن تجربه البنات. انا راه كنت كنعاني واحد المعاناه ما نقول لكمش. المهم البنات من طولت عليكم، يلا نمشيو للمقادير. وكنتمنى هذا الفيديو يتبارطاجا. يلا البنات نوضوا، ما تبقاوش مكسلين، ما تقولوش انا مريضه ما نقدرش نعمل والو من هذه. يلا البنات كنتمنى كلشي انه يعمل هذه الوصفه باش ما يبقاش مريض ويعتمد على نفسه. يلا الى المكونات. ويلا البنات، ها هي دابا جبنا واحد هذه ازلافه ديال الدجاج ونعملوا فيها. ها هو هاد عندي هنايا، ها هي البنات قدامكم، ها هي مغروفه ديال عرقسوس. ها هي البنات عاودت ها هي مغروفه. انا نعمل على قياس 3 ايام باش ما يخيبليش، وجدوها. عندي هنايا الزريعه ديال زريعه الكتان، ها هي عاودت، ها هي مغروفه، ها هي البنات. صدقوني البنات هاد الوصفه اللي عنده ضيق التنفس ما كيبقاش البنات. هذه عن تجربه. انا شخصيا اللي كنعاني من الربو. كنت واحد السيد مشيت عزمت عنده، هو اللي قال لي بنتي اعمل هاد. انا راه سبق لي عملته، ومني شفت النتيجه قلت علاش ما نشاركهاش مع خوتي ومع حبابي، علاش لا. هنا عندي الزبده، سمن حار. هذا السمن حار البنات، هذا السمن حار مغروفه. انا عملته في الثلاجه، ما كانش كيغسل عندي في الثلاجه باش ما يخيبليش. وانت هو مغروفه البنات. داوموا عليها لمده شهر وردوا عليا البنات. هاد الوصفه خطيره البنات. ما يبقاش فيكم الرم، ما تبقاش فيكم ضيق التنفس اللي كيعنده ديك ما تبقاش. انا غنستنى عليه حتى شويه يذوب لي وانا معاكم. هانتوما كتشوفوا البنات، ها هو داب، هانتوما كتشوفوا وحداكم. ها صدقوني يا البنات، صدقوني هاد الوصفه هذه اقسم بالله هذا السيد قسم لي فمي وبالله قال لي ما تبقى فيك الثقه، واخا تكون ديال 30 عام ما تبقاش فيك. المهم داوموا عليها شهر وردوا عليا في التعاليق. البنات غتبقاو تاكلوها مره قبل الفطور وقبل ما تنعسوا. مغروفه صغيره هذه المهم تعملوها ديال 3 ايام من الاحسن باش ما تخيب لكمش. نتوما كتعرفوا السمن دغيا كيتهادى. المهم المكون الاخرين اللي غنزيد لها دابا البنات، نزيد العسل حره. العسل تكون حره البنات، مغرفه صغير لان هذا عاد ديال 3 ايام. ها هي البنات الوصفه ديالنا، ها هي جاهزه. كنتمنى الشفاء لكل واحد اللي كيعاني من الربو ومن ضيق التنفس صراحه البنات. المهم ما نطولش عليكم الفيديو، والله البنات عن تجربه. يلا البنات ما تنساوش اللايك وسبسكرايب وفعلوا جرس ليصلكم كل جديد. كنتمنى تفعلوا بهذه القناه واللايك البنات باش الفيديو يطلع. كنتمنى هاد الوصفه اللي شافها يبارطاجيها باش اللي كيعاني من ضيق التنفس. هذه راه هي عن تجربه صافي البنات. يلا البنات
يلا خليتكم على خير، الى فيديو اخر، بالتوفيق للجميع والله يشافي كل مسلم.